كما كتشوفوا الاخوان والاخوات، راه سلعه نقية ديال الكسيبه ديال باش تربي الاحلال، يعني مداويه مزيان. يعني بالنسبة للتلقيحات ديالها راه دايرهم، وراه كلشي كيبان قدامكم. اللهم بارك، ما نحتاجش نهضر، السلعة راه كدوي على راسها، السلعة ناشطة اللهم بارك. هذا ما كان الاخوان والاخوات، ونتمناو ان شاء الله تستافدوا معنا. والاثمنه راه مناسبة اللي بغا quantité كثيرة، كما كنقولوا راه توصل جميع المدن المغربية. اللي بغا يخدم الاخوان والاخوات على راسو، ها هي السلعة. رقم الهاتف 06 22 33 50 40. توصيل راه كنصيفطو في ال car، وال paiement راه كيكون d'avance، يعني كتخلص في الحساب البنكي la somme اللي كتجيك في العدد اللي بغيتي، وغت confirmer يعني ال reçu اللي كتصيفط لينا، والسلعه راه كنصيفطوها ليك حتى كتوصل عندك. ونتمناو ان شاء الله التيسير.